بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. والآن أقرأ على مسامعكم المقطع الثاني من نونية ابن القيم في وصف الجنة. والله لا شاهدت تلك الصدور رأيتها كمراجل النيران، ووقودها الشهوات والحسرات والآلام لا تخبو مدى الأزمان. أبدانهم أجذات هاتيك النفوس إلا قد قبرت مع الأبدان. أرواحهم في وحشة وجسومهم في كدحها لا في رضا الرحمن. هربوا من الرق الذي خلقوا له فبلوا برق النفس والشيطان. لا طرد ما اختاروه هم لنفوسهم فلقد ارتدوا بالذل والحرمان. لو ساوت الدنيا جناح بعوضة لم يسق منها الرب ذو الكفران، لكنها والله أحقر عنده من ذا الجناح القاصر الطيران. ولقد تولت بعد عن أصحابها فالسعد منها حل بالدبران. لا يرتجى منها الوفاء لصبها أين الوفاء من غادر خوان. طبعت على كدر فكيف ينالها صف أهذا قط في الإمكان. يا عاشق الدنيا تأهب للذي قد ناله العشاق كل زمان. أو ما سمعت بل رأيت مصارع العشاق من شيب ومن شبان. فاسمع إذن أوصافها وصفاتها هاتيك المنازل ربة الإحسان. هي جنة طابت وطاب نعيمها فنعيمها باق وليس بفان. دار السلام وجنة المأوى ومنزل عسكر الإيمان والقرآن. فالدار دار سلامة وخطابهم فيها سلام واسم ذي الغفران.